مساء الخير عليكم حبيبات قلبي، معكم إبداعات الجوهرة. إن شاء الله تكونوا بألف خير. ليكم وحشة كبيرة، يعني واش نقول لكم، راني حطيت فيديو في هذا العام الجديد، إن شاء الله يدخل علينا بخير وعلى خير. وليت لكم إن شاء الله بعد غياب اللي راني سجلت لكم هنايا. حطيت لكم بعض الأعمال اللي كنت نقوم بها في هذيك الفترة، يعني هي الخياطة كنت مازالني مداومة عليها، ولكن التصوير et tout ما كنتش نصور. حاجة vraiment شوية صعيبة، ماشي يعني شوية صعيبة بين تخدمي خارج المنزل والمنزل وتعملي المونتاج. donc ان شاء الله باذن الله راني راح نلبي لكم، نكون عند حسن ظنكم. نلبي لكم بعض الطلبات اللي كنتوا ولا غير à chaque fois نقراها في التعليقات، لكن الظروف ما كانتش تسمح لي باش نصور، وبين طلبيات تاع الناس صدقوني غير يعني فوق طاقتي. alors ان شاء الله راني وليت لكم باعمال جديدة، حله جديدة، بيت جديد، الحمد لله يا ربي ولك الحمد. نخليكم تشوفوا هاد الاعمال اللي قمت بها، يعني ما صورتش كل شيء، ولكن نخليكم تشوفوا هاد الاعمال اللي قمت بها في الفترة اللي كنت غايبة عليكم. voilà، نقول لكم دمتم اوفياء لقناتي، في امان الله وحفظه.